لأطيب وصفة هريسة مثل هريسة المحلات. صلوا على رسول الله ويلا نبلش الفيديو. كيفكن صبايا؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم اليوم بوصفة كتير طيبة، وصفة الهريسة السورية. صبايا هلا انا هون عندي للمكونات، في عندي 3 كاسات سميد محضرتن، وكاسة ونص من السكر. رح استخدم كاسة وربع حليب. في عندي نص كاسة سمنة، وبيكربونات الصودا عندي بيكنج باودر وقرفة. صبايا هلا انا هدول المكونات بجهزهم من قبل بيوم، وتاني نهار بخبز الهريسة لنتيجة افضل. ليلة كاملة بيكون افضل بالبراد، بس فيكن انه انتو تحطوا وسط ساعات كمان اذا مستعجلين. هلا انا اول شي هون بضيف عندي المكونات الجافة، ضفت السميد والسكر، بقلبهم شوي مع بعضهم، من بعدها ضفت السمنة وبحركهم شوي، وببلش بعدها اني انا اضيف الحليب. هلا انا هون ضفت عندي لهي الكمية كاسة وربع من الحليب، وبخلطهم شوي. هلا انا حطيت هون هي عيارة للهريسة معلقة قرفة، بس لاني انا بحب نكهة القرفة حطيت معلقة ونص تقريبا. معلقة صغيرة، طبعا كلهم معالق صغار، معلقة صغيرة حطيت بيكنج باودر، ومعلقة صغيرة حطيت كربونات الصودا، وببلش اني انا اخلطهم منيح. من بعدها ببلش اني انا احركهم بايدي لحتى اني اتأكد انه كل المكونات اختلطت في بعضها. بعدها بغلفهم بستريتش وعلى البراد ليلة كاملة. صبايا هلا اذا اتبعتوا ان شاء الله المقادير اللي انا اعطيتكم اياها، ان شاء الله رح تطلع معكم وصفة كتير طيبة. طبعا انا رح اكتب لكم كمان كل المقادير اذا بتحبوا تاخدوها بصندوق الوصف. والمقادير طبعا تستخدموا نفس الكاسة لكل المقادير اللي نحن رح نضيفها، نفس الكاسة لحتى ما تتلخبط الوصفة. تاني يوم صبايا هلا اول شي ببلش اني انا احضر القطر. اول شي انا هون للقطر عندي كاسين من السكر، بضيف عليهم كاسة مي، بنفس الكاسة اللي بعير فيها السكر بعير فيها المي، ومن بعدها بحطهم على نار هادية لحتى انا يدوب عندي السكر. بعد ما داب انا عندي السكر بتركه 5 دقايق لحتى يتعقد القطر مع بعضه، ومن بعدها انا بضيفله ماء زهر، طبعا هذا اختياري لنكهة اطيب. واذا انا الوصفة رح تطول عندي مدة طويلة، بحط له للقطر بحط له نقطة حمض الليمون لحتى انا ما يسكر عندي القطر من بعد ما انا اضيفه على الهريسة. صبايا انا هلا هون بلشت اني انا احضر الهريسة. هلا اول شي انا للصينية دهنتلها سمنة. هلا نحن بنستخدم السمنة بهالوصفة لانه اذا رح نستخدم صبايا الزيت او الزبدة هو رح يمكن عندي الاكلة. السمنة بتعطيها طعم اطيب وبتعطيها طراوة. من بعد ما ملست الصينية بلشت اني انا اقطعها بالشكل اللي انتو بتحبوه. فيكن انه انتو تقطعوها مثل الكبة بصينية، تعملوها على شكل وردة، فيكن انه انتو تعملوها بشكل مربعات، هذا شيء اختياري، كيف ما انتو بتحبوا فيكن تقطعوها. هلا انا كمان محضرة للزينة، كمان محضرة لوز رح احط على وشها. بلشت اني انا اضيف حبات اللوز. صبايا هلا انتو شو موجود عندكم من المكسرات او شو بتحبوا فيكم انه انتو تضيفوا فوقها، فيكم تحطوا حبات من الجوز، فيكم تحطوا حبات من الفستق، فيكم كمان ما تحطوا شي، هذا بيرجع لكم ولاختياركم. هلا من بعد ما طبق انا حبات اللوز على فرن حامي رح حطها من فوق ومن تحت، تقريبا انا اخدت معي 25 دقيقة. صبايا طبعا بختلف هو من فرن لفرن، بس الاطراف عندي انا بلشت تحمر معناتها انا الارضية هون احمرت انا عندي. بستنى عليها لحتى تحمر من فوق، وبعدها انا بطالعها من الفرن. هون طبعا انا بكون محضرة القطر عندي بهالأثناء وتاركته حتى يبرد ويصير بحرارة الغرفة، لحتى أنا بعد النضج رح أضيفه فورا فوق الهريسة. وهلأ على الفرن.
هون بلشت انها تحمر عندي وتصير جاهزة. شوفوا صبايا لونها ذهبي غامق، طالعة الوصفة بتجنن وريحتها كتير طيبة. بتمنى من الكل انه يجربها وتعطوني رأيكم بالتعليقات. هلا هون صبايا فورا بلشت اني انا اضيف القطر. من بعد ما طلعت الصينية فورا بلش انا اضيف القطر. هون القطر مثل ما قلت لكم عندي اياه بدرجة حرارة الغرفة، لا سخن ولا بارد. هيك وصفتي صارت جاهزة، بتركها لتبرد وبقدمها. شوفوا صبايا قوامها عن جد وصفة ناجحة 100%. كأنكن طالبينها من أفخم المحلات. إن شاء الله تكونوا حبيتوها. ما تنسوا تشتركوا بقناتي وتحطوا لي لايك. بحبكن كتير وبأمان الله.